السلام عليكم، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونون بخير. معكم مشاعل من قناة مشاعل باشن للخياطة والتفصيل. بهذا الفيديو حابة أسوي الفستان اللي يظهر في الشاشة. فستان مرة سهل ولطيف ومو بالشكل الصعب. كل اللي تحتاجينه فيه هو خيط مطاط وماكينة خياطة وقماش خفيف. زي ما تشوفون الآن الباترون عبارة عن 3 مستطيلات، كل مستطيل ننقص منه قطعتين. عندنا عرض الفستان والكم والكشكش، ونقص شرايط صغيرة عشان الكم. عرض الفستان راح ناخذ محيط الصدر ونضربه في 1.5، نزيد عليها 5 سنتي، وبعدين الناتج النهائي نقسمه على 2. حيكون معانا هذا الصدر. مثلا إذا كان محيط الصدر عندك 86، راح تضربينه في 1.5 يطلع لي 129، نزيد عليها 5 سنتي 134، نقسمها على 2 حيطلع لنا النتيجة النهائية 67 سنتي. عندنا ننقص مستطيلين 67 سنتي العرض حقهم، الطول حسب الرغبة. طبعا نقص قطعتين منها، واحدة للأمام وواحدة للخلف، وبكذا يكون عندي العرض أو الصدر حق الفستان جاهز. ممكن تصورين الشاشة بحيث إنك ترجعين تطبقين عليها. الكم نجيب المتر ونحطه من الخلف على مكان بداية الفستان، يعني هو الفتحة الأمام والخلف نفسها واحدة، فما نخليها وسيعة مرة. فمثلا إحنا ننزل 10 سنتي من الظهر ونرجع نمررها على الكتف وننزلها لحد فتحة الصدر. فبهذه المساحة اللي احنا ننزل فيها من الخلف للأمام على مرين على الكتف، هذا قياس طول أعلى الكتف. هو حنضربه في 2 ونزيد عليه 18 سنتي، يعني مثلا وصل عندي 26 سنتي، نضربه في 2 ونزيد عليه 18 سنتي. نيجي بعدها للكشكشة السفلية أو الرفز. هي حتعطينا عرض الفستان أمام وخلف، يعني جميعهم في 2. يعني مثلا الأمام والخلف عندي 67 في 2 134، حنسوي منها 2. بعد ما نحدد المقاسات المطلوبة نقص المستطيلات جميع بوقت واحد، أسهل لنا بالشغل. بالنسبة للطول أنا قسمت طول الفستان ل2، سويت نصه فوق ونصه تحت الرفز. بعد ما نخلص قاصين الصدر والكم نسوي الحردة، نثني القطعتين عندنا حقة الصدر على 2، يعني هي نمسك 2 طبقة نحط فوقها الطبقة الثانية ونثنيها. الجهة المثنية نخليها، الجهة المفتوحة حتكون عندي 4 طبقات مثل ما أنتم شايفين. نمسك عندي باترون قديم أو عندي أي بلوزة أو شيء فيها حردة مريحة لي، أحدد منها مقاس المقاس اللي أنا حددته لفتحة الصدر، وأبدأ من عند نهاية هذا المقاس أحدد عليه الحردة. زي ما تشوفون الآن أخذت جزء من الحردة، ما هي كاملة، ما هي من عند بداية الكتف، جزء من الحردة وأقصه بيكون على الجهة المفتوحة. إذا أنا قصيتها حأقص 4 الطبقات عندي الأمام والخلف من كل جهة. وكذلك الكم نفس الشيء، أسوي نفس القياس اللي أخذته في الكم نفس القياس اللي أخذه في الصدر. ممكن تستخدمين باترون أو ممكن تستخدمين أي تيشيرت عندك، أهم شيء إنه يكون مناسب لك. بعد القص أبدأ بالخياطة. أول شيء أسويه إني أنظف الجزء العلوي من الصدر أو التوب. راح أستخدم الرولد هيم أو دواسة البرم، عندي نوعين منها، النوع العريض ينفع الأقمشة المتينة، والنوع النحيف ينفع الأقمشة الخفيفة مثل القماش اللي معاي. أول حاجة لما أجي أخذ دواسة البرم بعد ما أركبها أثني القماش، أثني ثنيتين بالمقاس اللي أنا أبغى أبرمه عليه. بعدين أمسكه، ممكن هو إذا كان القماش قطن يمسك معاي ندخله تحت الدواسة وإحنا ماسكينه في إيدينا عادي. إذا القماش شيفون أو حاجة تفرط من إيدي فممكن أمسكه في غرزة، تبدأ في غرزتين يدوية وبعدين أبدأ أشتغل فيها بالماكينة. بعد ما أدخلها تحت الدواسة أخذ منها غرزتين وبعدين أرفع الدواسة وأسحبها زي ما شفتوا سويت قبل شوي. أسحبها وأبدأ أعطيها، ألفها على الدائرة هذه الصغيرة وأعطيها الماكينة هي اللي تبرمها وتعطينا شكل متناسق ومتوازن. أخيط خطوط الجنب حقت الأمام والخلف وبعدين أفتح الخياطات وأكويها عشان أبدأ في خياطة المطاط. وهذا خيط المطاط اللي راح استخدمه في المكوك حق الماكينة، وبيجي خيط مطاط نمطه ينمط معانا بسهولة، نلقاه عند محلات الخياطة. نجي الآن ننظمه في المكوك. الخيط حيمشي معانا ندخله في المكوك في اليد، لأنه الأفضل في اليد إحنا نسويه، نلفه ما نشده مرة وما نرخيه مرة،
مثل ما تشوفين الآن. في الطرق العامة أن نستخدم فيها في اليد، لكن أنا ماكينتي حالة خاصة أنها فيها سرعة بطيئة جدا، فقدرت إني أجربها عليها ومشت معي. لكن في المكاين العادية ما يصح تستخدمينها في هذا النظام حق الماكينة، فتلفينها في يدك. يعني أنا استخدمتها في الماكينة عندي ومشت معي، لكن في غالب المكاين راح يكون معك الخيط مشدود جدا وما راح ينفع، فانظمي لفيها في يدك إذا ما عندك السرعة البطيئة جدا زي في ماكينتي. والآن ندخل المكوك زي أي خيط تاني، لازم يمر فيه اللي يمر فيه الخيوط العادية، لأنه لو كان طالع ما راح يشد معاي. ونرخي شوي التنشن، ما نحطه مرة شي مشدود، نحطه شوي مرخي عشان يساعدنا. نجرب على قطعة قبل نشوف بالضبط التنشن المناسب للقطعة اللي عندي شي يمشي مع ماكينتي. نجرب على قطعة ونشوف إذا زبطت معاي فنستمر عليها، إذا ما زبطت نغير لحد ما نوصل للدرجة اللي تناسب الماكينة. هذه النتيجة بالنسبة لي مرضية، فأبدأ خلاص أمسك التوب وأبدأ أشتغل عليه، أو الصدر أبدأ أشتغل عليه، وأستخدم حافة الدواس كخط مستقيم لي على الرولد هيم. الآن أنا وضعت الثانية حقة البرمة تحت الدواس، واستخدمتها كدليل إني ما أميل الخياطة حتكون مستقيمة عندي. بعد ما أخلصها أحط تحت الدواس الخياطة اللي أنا خلصت منها، وهكذا سطر ورا سطر ورا سطر. إذا صعب عليك تسوين كذا وحاسة إنك راح تلخبطين، ممكن ترسمين خطوط مستقيمة باستخدام قلم يعني يغسل وتمشين عليه. يعني كلها أهم شيء إنك أنت تسوين شيء اللي يناسب لك اللي يريحك. بس الطريقة هذه مشت معاي، وراح أستمر بعمل الخطوط لحد ما أوصل الطول المناسب للصدر. يعني أنا حطيت تقريبا إلى تحت الصدر، فراح تاخذ وقت طويل، لكن في النهاية النتيجة تستاهل. بعد ما خلصت التوب صار عندي هذا الشكل، راح أمرر عليه المكوى البخار عشان يمسك زيادة، يعني حيكرمش لي زيادة. وبعدها راح أنتقل للكوم، راح أثني الجهة العلوية من الكوم عشان أدخل فيها المطاط وأثبتها فوق الكتف. راح أثنيها على 1 سنتي تقريبا، لأنه المطاط عندي نص سنتي، أتوقع أنه نص سنتي تقريبا، هو نص سنتي، فبالراحة راح يدخل من هذه الفتحة. بعدين راح أسوي المطاط اللي في نص الكم، راح أحدد طول مناسب لي وأمشي عليه في نقط أحدد عليها بخط مستقيم عشان أثبت المطاط، وهو الكم مفتوح لسه ما ثبت الجنبين مع بعض أسهل لي. وبعدين أحط المطاط وأشده. أنا بالنسبة لي ما أحبه يكون ضيق، فخليته مرخي شوي. أنت تحبينه يكون ضيق ممكن تشدينه مطاط بقوة، فيعني مثل الآن تشوفون أنا أشده وأثبته على الكم. آه الآن راح أثبت الكم. بعد ما خلصت راح أثبت الكم بالبودي أو الصدر من عند الفتحات الحردات اللي أنا سويتهم. راح أثبت خط النصف على خط النص. بعد ما ثبت الكم وخلصت ثبت خيطت الأجناب حقت الأكمام وحقت الصدر، راح أثبتهم وراح أمشي بالمكينة على فتحة الكم، لأنها راح تكون متقاطعة. تذكروني أنا قلت لكم قصوا نفس المقاس، وبالنهاية راح يطلع عندي النتيجة زي هذه. الآن نعمل الجيب اللي احنا راح ندخل منه ربطات نهاية الكم، ونحدد فيه مكان فتحة إزرار اللي راح ندخل منها الشريط. طبعا أنا سويته صغير وهذا كان خطأ. إذا أنت يفضل إنك تسوينها أكبر من اللي أنا سويته، لأنها تعبتني كثير، وأنا كنت داخل الشريط شوي كان ضيق. ركب دواس الأزرار ونعمل فتحة إزرار للكم مثل ما تشوفونها الآن. إذا أنت ما أنت حابة هالشكل ممكن تسوين بوكت عادي وتدخلين فيه مطاط أريح لك. نعمل الآن الشريط اللي نربط فيه أطراف الكم. ناخذ المستطيل النحيف ونخيطه الوجه على الوجه ونقص الزايد. بعدين نجيب مشبك قماش نثبته على طرف الفتحة النهائية الأنبوبة اللي احنا سويناها، وندخل المشبك بحيث تجر معها الأنبوب على داخل، بحيث إنه يكون نقدر نقلب الدخلة من داخل وتقلب لي من داخل، الخياطات تكون داخل. يعني راح تاخذ وقت طويل وإحنا نجر ونسحب، بس نقدر نسويها بالنهاية. مثل ما تشوفون قدرنا نسحبها وطلع لنا مستطيل منظم.
الآن بنحاول ندخله في الثانية وفيها فتحة زرار اللي إحنا سويناها، راح نفتحها فتحة الغرز. بننتبه لأنه ممكن تشق فتحة الغرز تشق القماش كامل، فنكون حذرين من التعامل معها. وبعدين نفس الشي نثبت في راسها دبو عفوا مشبك، وندخله فيها ونطلعه من الجهة الثانية داير ما دار، وبعدين نسحبها ونرتب نرتب المساحة الكشكش اللي ما يكون موجود. ممكن إذا خلصنا إذا كانت الشرايط طويلة نقصر ونطولها، وننظف أطراف الشرايط بغرزة يدوية منظمة ومرتبة تعطينا شكل نهائي مرتب. وهذا الشكل النهائي للكم. طلع لنا كذا كم مكرمش من فوق بالمطاط ومن تحت في ربطة. والآن نثبت المطاط اللي على الكتف، ناخذ مقاس الكتف من فتحة الصدر إلى من وراء فتحة الظهر، ونشوف المساحة. طبعا أنا قصرت منها 2 إنش عشان يجيني ماسك، ممكن تقصرين أكثر أو أقل اللي يناسبك. نفسها نفتح الغرزة لأني كنت مسكرتها تماما، نفتح الغرزة وندخل فيها المطاط أيضا مشبك، ونحاول أننا ننتبه ما يدخل المطاط، لأنه لو دخل بنرجع نعيد العملية من جديد. وبعد ما نخلص نثبت الأطراف، طرف المطاط حيكون من الأمام والطرف الثاني حيكون من الخلف، وحيعطينا الشكل النهائي المكرمش. بعد ما نكون خلصنا الفستان من الأعلى من الأكمام والصدر، المطاط اللي على الصدر نشبك الجزء السفلي اللي هو الكشكش. الكشكش عندنا الجزء السفلي فيه قطعتين نثبتهم مع بعض من خط الجنب، يعني نثبت القطعتين مع بعض حيكون عندي دائرة. الدائرة هذه نمشي فوقها بالدرزة وسيعة أوسع شيء، ونثبتها مع الجزء العلوي. طبعا الجزء العلوي راح يكون أصغر من الجزء السفلي، الجزء السفلي تقريبا هو ضعف الجزء العلوي، فنكرمش الجزء السفلي ونخليه على الشكل مكشكش بحيث أنه يتصل بالجزء العلوي هو مفرود. وبعدين نمشي عليها بالمكينة، وننتبه وإحنا نمشي على المكينة نراعي إن الكشكش ما يتكلكع مع بعض، ونعدل عليه لو لاحظنا في جهة أكبر من جهة أو جهة الخياطات فيها مايلة، فنحاول إحنا نعدل عليه وإحنا نخيط. بعدين الجزء السفلي من الفستان حنستخدم فيه أيضا برمة دواس البرمة ونبرمه، وننتبه إذا وصلنا عند منطقة التقاء خط الجنب لأنها بتنشف في الدواسة، فلازم نطلعها من الدواسة ونمشي عليها، نبرمها باليد ونمشي عليها من فوق عشان ما تنشف في الدواسة. وآخر شيء ننظف الفستان من الداخل بماكينة الحياكة. ونكون هنا وصلنا لنهاية الفستان وطلعنا بالنتيجة النهائية. أتمنى أنها تكون أعجبتكم مثل ما أعجبتني. أتمنى أنكم انبسطتوا واستمتعتوا في الفيديو واستفدتوا منه. يا ريت تشاركون اللي تعرفون يحب الخياطة والتفصيل، وتعطوني رأيكم في التعليقات، ولا تنسوني من اللايك والشير والسبسكرايب. شكرا لكم.